أهلا بيكم مع فيلم جديد. بنشوف في أول الفيلم راقصة باليه واسمها أبيجيل، اللي ما كانتش تعرف إن في حرامية مستخبيين جوه بيتها، وفجأة بيهجموا عليها وبيدوها مخدر عشان تفقد وعيها قبل ما يخطفوها وياخدوها بسرعة من البيت، وبيودوها القصر في مكان منعزل. وبيقابلوا هناك الزعيم بتاعهم لامبرت، اللي بيقول لهم ما يقولوش أي معلومات شخصية لبعض أو لأبيجيل، وبيقول لهم إن مهمتهم هتستمر لمدة 24 ساعة، وإن الجزء الصعب منها خلص، وإن كل المطلوب منهم دلوقتي مراقبتها. وبتسأل جوي عن شخصية البنت، فبيرد لامبرت وبيقول إنها بنت واحد غني جدا وهيخسر حوالي 50 مليون دولار بسببهم في وقت قريب. وعشان الزعيم يضمن إن محدش يوصل لمكانهم، بيقول لهم إنه هياخد موبايلاتهم. وبنعرف إن العصابة مكونة من جوي وفرانك اللي كان ضابط في شرطة نيويورك، والهاكرز سامي اللي من الطبقة الغنية، والسواق السيكوباتي دين، وقناص القوات البحرية ريكلز، والبلطجي الكندي الغبي بيتر. وإن الأسامي دي كلها مستعارة ومستوحاة من فرقة الرات باك، وممنوع عليهم إنهم يقولوا أساميهم الحقيقية أو أي معلومات شخصية، وإنهم كمان كل واحد فيهم هياخد شيك ب7 مليون دولار بعد 24 ساعة بعد ما يتم تسليم أبيجيل. بعد كده بتروح جوي عشان تشوف أبيجيل، اللي طلبت منها إنها تشيل العصابة عن عينيها لأنها مضايقاها. وهنا جوي بتلبس القناع عشان تخفي ملامحها قبل ما توافق على طلبها. ولما بتلاحظ إنها بتتألم من الكلبشات، بتطلب منها إنها تقعد، وبعدها بتفك إيديها عشان ترتاح. وبتقول لها جوي إنهم ماسكينها لحد ما أبوها يدفع الفدية. ولما أبيجيل بتسألها وهي قلقانة إذا كانوا ناويين يأذوها، بتطمنها جوي وبتقول لها إنها طول ما هي ماشية صح وأبوها هيدفع الفدية هتبقى كويسة. وأبيجيل بتطلب منها إنها توعدها، وجوي بتطمنها وبتقول لها إنها مش هتسمح لحد يأذيها. وأثناء كلامهم بتقول لها أبيجيل عن اسمها، وفي المقابل بتقول لها جوي إن عندها ابن في نفس سنها، وبتقول لهم أبيجيل إنهم غلطانين لأن أبوها مش هيهتم بيها. ولما جوي بتاخد بعضها عشان تمشي، بتقول لها أبيجيل إنها آسفة على اللي هيحصل لها. وبترجع جوي للمجموعة وبتتكلم مع فرانك لوحدهم، وبتقول له إن البنت لمحت لها بإن أبوها ممكن يكون شخص عنيف جدا، وبتسأله لو كان يعرف أي معلومات عن أبو البنت، لكن فرانك بيقول لها إنه ما يعرفش حاجة. وبعدها بيروح لأوضة أبيجيل، وبيتفاجئ لما بيلاقيها من غير العصابة، وبيخاف من إنها ممكن تكون عرفت شخصيته، وبيقرر مواجهتها. وبتطمنه أبيجيل وبتقول له إنها ما شافتش وشه. ولما فرانك بيضغط عليها عشان تقول له عن شخصية أبوها، بتقول له وهي خايفة ومترددة إنه اسمه كريستوف لازار. وبيتفاجئ فرانك لما بيسمع اسمه وبيخرج من المكان، وبيقول للمجموعة إنه هيمشي، والكل بيتجمع حواليه بعد ما حسوا بالقلق. وجوي بتسأله في إيه، وبيقول لهم فرانك إن البنت دي تبقى بنت كريستوف لازار، الشخصية الشهيرة والقوية في عالم الجريمة. وهنا جوي بتقترح إنهم يسيبوا لها أكل ويعملوا مكالمة مجهولة عشان يبلغوا عن مكانها وبعدين يمشوا من المكان. وبيقول فرانك إنها شافت وشه وعرفت شخصيته، وإن جوي السبب، بس جوي بتقول إنها الوحيدة اللي كان المفروض إنها تدخل وتخرج من أوضة أبيجيل. وبيقول دين إن كريستوف ده مجرد أسطورة ومحدش يعرفه، وبيصر فرانك على إنه حقيقي. والكل بيسأل جوي عن قرار إنها تشيل العصابة عن عيون البنت، وبيقول لها كمان إنهم لازم يقتلوا البنت دلوقتي، لكن جوي بترفض. وبتقرر المجموعة في النهاية إنهم يكملوا في خطتهم الأصلية، وبعدين يختفوا لما ياخدوا نصيبهم من الفلوس. بعد كده ريكلز بيتكلم مع جوي وبيقول إنه مش واثق في كل الأغبياء دول، وكان يقصد باقي المجموعة، وبيقترح إنهم يخلوا بالهم من بعض. وبتوافق هي وبتقول إنها كانت بتفكر في نفس الكلام. وفي نفس الوقت دين بيشوف لوحة قديمة وكان فيها واحدة شبه أبيجيل، وبيروح للبدروم وبيلاقي باب بيفتح لوحده، وبيدخل الأوضة وهو مرتبك وبيتخض من فار. ولما بيحاول إنه يخرج، شيء غير مرئي بيشده، وبتسمع سامي صوت صراخه وبتجري على البدروم عشان تشوف فيه إيه. وبتتفاجئ لما بتشوفه بعد ما اكتشفت إن راسه كانت مقطوعة، وبتحكي للمجموعة عن اللي حصل. ولما فرانك بيشوف جثة دين، بيقول إنه أكيد اتعرض للهجوم من حيوان متوحش. وبتلاحظ سامي إن كلهم بيتصرفوا بشكل غريب، فبيقولوا لها عن دراع كريستوف اليمين فالديز، وإن من سنين الاف بي اي قبضوا على 3 من أهم أعضاء عصابة كريستوف. وفي الليلة اللي قبل محاكمتهم تم نقلهم للدور الأخير في فندق كنوع من التأمين.
وكان في حوالي 12 عميل في الأوضة اللي جنبهم و2 واقفين عند الباب. ولما ال FBI بيدخلوا عليهم تاني يوم الصبح بيلاقوا جثثهم مقطعة بشكل بشع، والأيادي وأجزاء منهم كانت ناقصة، وإن الرؤوس المقطوعة كان محفور عليها توقيع فالديز، وما كانش في طريقة للدخول أو الخروج من الأوضة غير الباب الأمامي أو شباك الدور ال23. بعد كده المجموعة قرروا إنهم يشوفوا البنت وبيلاقوها في أوضتها، لكن ريكلز بيحذرهم من إن مجرد وجودها مش معناه إن فالديز مش موجود، وبيقرر يمشي. لكن لما بيفتح الباب بيتصدموا لما بيلاقوا باب تاني كان مقفول عشان يتأكدوا من إنهم محبوسين. وفجأة بيشتغل نظام الأمان وبيعرفوا إن كل ده كان فخ. وبتجري جوي على أبيجيل وبتسألها مين اللي دخل المكان، وبتنفي أبيجيل في البداية إنها تعرف حاجة، لكن بعد كده بتعترف إن الراجل اللي لابس نظارة قال لها إنها تخبي السر ده، وهددها بإنه هيأذيها لو ما سمعتش كلامه. وبتقول لها جوي إنها مش هتسمح له بإنه يأذيها، لكنها محتاجة إنها تعرف قال لها إيه. وبتقول لها أبيجيل إنه قال لها إنه شغال مع أبوها واسمه فالديز. وفي نفس الوقت ريكلز بينادي عليها وبيقول لها إن في حد سرق سلاحه، وبعدها جوي بتقول إن فرانك هو فالديز. وبيقرروا إنهم يدوروا على طريقة تانية عشان يخرجوا بيها من المكان. لكن وهم ماشيين جوي بتسمع صوت، ولما بتبص وراها بتلاحظ إن ريكلز كان واقف بطريقة غريبة، وبتقرب منه في حذر، وبتحس بالرعب لما بتكتشف إنه تعرض لإصابة مميتة من شخص مجهول، وبيقع جثة هامدة عليها. وبعدها بتنزل تدور على فرانك وبتواجهه، وهي بتسأله عن سبب وجودهم في المكان وإنه جابهم هنا عشان يقتلهم. لكن فرانك بيمسك بمسدسه وبيقول لها إنه مش فاهم هي بتتكلم عن إيه، وبيطلب منها تقول اللي في دماغها. وبتتهمه هي إنه فالديز اللي قتل دين وريكلز، لكن فرانك بيرفض الاتهام ده، وبيقول لجوي إن البنت أثرت عليها وإنها كمان بتحاول تخلق خلافات ما بينهم عشان يتخانقوا مع بعض. وبيصر إنهم لازم يتعاملوا مع البنت بشكل أقوى، وبيأمر بيتر بإنه يعمل كده. وجوي حاولت تتدخل، لكن بيتر بيكون أسرع وبيجري على أوضة أبيجيل عشان يتخلص منها. وقبل ما يعمل أي حاجة بتدخل جوي وبيوصل فرانك هو كمان. وفي وسط الخناقة بتلاحظ سامي إن أبيجيل فكت الكلبشات بسهولة وبتحاول تحذير الباقيين. وفجأة بتتحول أبيجيل لمصاصة دماء وبتهجم على بيتر، لكن فرانك بيضربها بالرصاص. وبيندهشوا لما أبيجيل بتقوم مرة تانية وبتقرب منهم، لكن لما بيكتشفوا إن الرصاص مش بيأثر فيها بيقرروا إنهم يحبسوها في أوضتها. وجوي كانت مضطربة وحاسة بالقلق، وبتصر إنهم لازم يلاقوا طريق تاني عشان يخرجوا منه. بس فرانك بيقول لها إنه فحص كل الأبواب التانية ولقى إنها مقفولة بأقفال مغناطيسية وقضبان من الحديد، وبيقترح إنهم يستعدوا عشان يقتلوا أبيجيل. لكن جوي بترفض وبتقول إن قتلها هيكون أسوأ قرار ممكن يعملوه، لأنهم كده هيخسروا أهم ورقة مساومة عندهم. وبتقترح إنهم يعملوا عملية مقايضة مع كريستوف وإنهم يسلموا أبيجيل في مقابل حياتهم. لكن فرانك مش بيوافق، وبيروح فرانك وبيتر وسامي عشان يواجهوا أبيجيل، وبيتصدموا لما بيشوفوها وهي بترقص مع جثة دين. ولما بتحس أبيجيل بوجودهم بتسيب الجثة وبتسألهم إيه اللي بيحصل، وبتجري سامي في اتجاهها، لكن أبيجيل بتهاجمها. وبيتصدموا لما بيكتشفوا إن التوم مش بيأثر فيها، وفرانك وبيتر بيحاولوا إنهم يسيطروا عليها وبترميهم بعيد. وبيلاحظوا إن حتى الخوازيق والصلبان مش بتأثر فيها وبتتسبب في إصابتهم، وده بيخليهم يهربوا من المكان. وأثناء نزولهم السلم بتقترح جوي إنهم يستخدموا المخدر اللي أخدوه من لامبرت قبل ما يبدأوا في عملية الخطف. وبتقترح كمان إنهم يتفرقوا، وإن اللي يوصل لمكان أبيجيل الأول يعرفها عشان تحقنها بالمخدر. وبعد شوية سامي بتتخض من الخفافيش وبتقع في حمام السباحة، وبتتفاجئ لما بتكتشف إنه مليان بالجثث. وفي نفس الوقت أبيجيل كانت بتقرب من بيتر اللي بيترعب، وبينبه الباقيين عشان يعرفوا إنها دلوقتي بتطارده وإنه كمان قدر يحبسها. لكن بعد كده بتكسر الباب وبترجع تجري وراه، وبيهرب بيتر عشان ينقذ نفسه في الوقت اللي بيفتح فيه فرانك الباب، وبيكون سبب في إن بيتر يقع. وبعدها أبيجيل بتجري ورا فرانك وبتوقعه من على السلم. وجوي بتحاول تخدرها، لكن أبيجيل بترمي الحقنة بعيد. ولما سامي بتجري عشان تساعد فرانك بتعضها أبيجيل من دراعها، وبعدها بتمسك رجل فرانك وبتبدأ في الطيران. وفجأة بيتر بينط من مكانه عشان ينقذ فرانك، وفي نفس الوقت بتتمكن جوي من مسك الحقنة وبتنجح في إنها تخدرها عشان تفقد وعيها. بعد كده ولما بتفوق بتكتشف أبيجيل إنها محبوسة في أسانسير،
وبتقول لها جوي إنها لو اكتشفت إزاي تخرج منه هيسيبوها عشان تمشي. وهنا أبيجيل بتعترف إنها هي اللي خططت لكل ده وإن لامبرت بيشتغل لحسابها. وبتقول لهم بعد كده على الاسم الحقيقي لسامي وهو جيسيكا، وبتحكي لهم عن ماضيها وإزاي إنها بدأت تمارس السرقة بسحب مبالغ كبيرة من حساب أسرتها الغنية، وإن ده خلاها تبدأ في عملها وتفتح حسابات شخصية بأسماء وهمية، وفي الآخر ابتدت إنها تستهدف الأسماك الكبيرة. وبتقول لهم كمان على الاسم الحقيقي لبيتر وهو تيرنس اللي كان بيشتغل فتوة لعيلة بروسار في مونتريال، واستهزأت بيه. وبتسأله لو كان زهق ومل من إنه يضرب ويقتل في البشر في مقابل الفلوس، وإنه بيتحمل السخرية من زمايله بسبب مستوى ذكائه وإنه مش فاهم. واتهمته كمان بسرقة فريقه وإنه مجرد فرع صغير في إمبراطوريتهم، وبتقول إنه ضعيف وخاين، وبتسخر منه لإنه مدمن للخمر. وبتسأله هيعمل إيه بالفلوس اللي بيسرقها وبيضيعها على الشرب. وبعدها بتكلمهم عن فرانك المحقق السابق آدم باريت اللي قدر يدخل لفراهم في نيويورك متنكر من غير ما حد يلاحظه. وبتسأله أبيجيل إزاي حس بالفراغ لما تمكن أخيرا من القبض على ال3 ملازمين، وبتقول له إنها هي اللي قتلتهم. وبتقول لهم كمان عن جوي وإنها أنا لوشيا كروز الطبيبة السابقة في الجيش، واللي تم طردها من الخدمة عشان كانت بتتعاطى مورفين العم سام، وإنها حاولت تهتم بابنها قبل ما تسيبه مع أبوه الشخص السيء، وأصبحت دلوقتي دكتورة تحت الأرض في العالم السفلي وبتعالج مجموعة من الأشخاص المشبوهين جدا. وإن في يوم من الأيام اتحمست جوي وهي بتشتغل، وبدل ما تقوم باستخراج رصاصة قطعت شريان واحد مهم جدا لبزنس أبوها، وإنه فضل ينزف لحد ما مات. وأبيجيل بتشابه جوي بالمحقق باريت، وبتقول إن ولا واحد فيهم رجع لأطفاله. وجوي بتسأل أبيجيل هتحتاج تقتل كام واحد من أعداء أبوها عشان يرجع يحبها. وبيسألها فرانك ليه جابتهم هنا لو الموضوع مجرد انتقام وكان ممكن تقتلهم بسهولة. وبتقول أبيجيل إنها بتحب تلعب بأكلها وإنهم مجرد أكل وزي أي لحمة جابتها في المكان على مر السنين اللي فاتت، وإن دي حاجة بتسليها. وجوي بتسألها مين جوه القفص دلوقتي، بس هي بتقول لهم إنهم لو سابوها تخرج هتسيب 2 منهم عايشين، لكن فرانك بيقول لهم يقتلوها. وأبيجيل بترد وبتقول إن دلوقتي اللي هيسيبها تخرج هو اللي هيعيش. وبنشوف إن بيتر بيحاول يفتح الباب عشان ينقذ نفسه، لكن جوي بتضربه بالرصاص، وبعدها بتطلب منه إنه يسلمها سلاحه عشان تعالجه. وبيفضل فرانك عشان يراقب أبيجيل اللي بتحاول تقنعه يفتح الباب، وفرانك بيقول لها إنه هيفكر لو قالت له إزاي يخرج من المكان. وبتوافق هي، بس بتقول له إنه لازم يسيبها تخرج بعد كده. وبيوافق فرانك، وبتقول له أبيجيل إن في باب سري في المكتبة، وإنه لازم يحرك المكتبة اللي على الحيطة ناحية اليمين باستخدام الكتاب اللي اسمه And Then There Were None. لكن فرانك بعد ما عرف منها اللي هو عاوزه بيرجع في الاتفاق وبيرفض إنه يفتح لها باب القفص. وهنا أبيجيل بتكسر الباب من ضربة واحدة وبتروح ناحية فرانك وهي بترقص بشكل مخيف قبل ما تقتله. وجوي بتوصل وبتكسر الشباك الخشب وبتعرض أبيجيل لضوء الشمس، نقطة الضعف الوحيدة اللي عندها. وبنشوف إنها بتجري للظل وهي بتصرخ من الألم، وفرانك وجوي بيستغلوا الفرصة وبيهربوا وبيطلعوا بره عشان يقفوا في ضوء الشمس. وبتلاحظ جوي إن فرانك بيدور على حاجة وأخيرا بيلاقي الكتاب، لكن لما بياخده من مكانه ما بيحصلش أي حاجة، وفرانك بيفهم إن أبيجيل خدعته مرة تانية. بعدين سامي بتقول إنهم لو قدروا يلاقوا المصدر الرئيسي للكهرباء يقدروا إنهم يعملوا شورت أو قفلة عشان يفصلوا التيار الكهربي، وبينقسموا لفريقين عشان يدوروا على مصدر الكهرباء. لكن فجأة سامي تحولت لمصاصة دماء وبتكون تحت سيطرة أبيجيل، وبتهاجم بيتر وبتشرب من دمه لحد ما بيموت. وبعد شوية لما جوي وفرانك بيوصلوا بتتصرف سامي بشكل عادي وبتقول لهم إن أبيجيل قتلت بيتر وإنها لسه موجودة في المكان. وفجأة جوي بتكتشف إن سامي تحولت لمصاصة دماء، ولما سامي بتبص عليهم جوي وفرانك جريوا عشان ينقذوا نفسهم، وسامي حاولت تهاجمهم لكن جوي بتعكس الضوء باستخدام صينية وبتقوم بتدميرها. وفجأة الباب السري بيفتح، وعلى الرغم من شكوكهم من إنه ممكن يكون فخ، جوي وفرانك بيقرروا إنهم يدخلوا عشان يدوروا على مخرج. وبيوصلوا لأوضة التحكم في القصر وبيقابلوا لامبرت
اللي بيتضح إنه هو كمان مصاص دماء، وبيقول لهم لامبرت إنه جابهم عشان يعرض عليهم صفقة. بس لما جوي بترفض بيهاجمها وبيقول لها إنه مش بيكلمها، وبعدها بيقول لهم إن أبيجيل حولته لمصاص دماء من سنتين لما عرفت إنه ساعد فرانك في نيويورك، وإنها جات له وهددت عيلته، وإنه دلوقتي كل اللي بيعمله إنه بيجيب كل أعداء أبوها للمكان وبيطلب منهم مساعدتهم عشان يقتل أبيجيل، وفي المقابل هيديلهم أي حاجة يطلبوها. وبيقول لفرانك إنه لازار عرف بالموقف وإنه كمان في طريقه للقصر، وبيكشف لامبرت عن نيته بإنه يقتل البنت وأبوها وياخد كل حاجة، وبيوافق فرانك وبيطلب من لامبرت إنه يحوله. اللي بنشوف إنه بيضرب جوي على دماغها وبتفقد الوعي، وبعدها بيعض فرانك اللي بيخليه بعد كده يشرب من دمه وبيبدأ يتحول لمصاص دماء. وفي الوقت نفسه بتصحى جوي ولامبرت بيقول لفرانك يقابل أول ضحاياه، لكن فرانك بدل ما يعمل كده بيطعن لامبرت وبيقتله. وفجأة أبيجيل بتوصل وبتسأل لو لامبرت حاول يقنعه إنه ياخد كل حاجة قبل ما يقتله، وبعدها بتهجم على فرانك اللي بيقدر يتغلب عليها وبيشرب من دمها. وبتستغل جوي الفرصة وبتفعل إجراءات الأمان وبتحاول إنها تهرب، لكن بتتفاجئ بإن الباب مقفول. وفي الوقت نفسه فرانك كان بيقرب منها وبتحاول إنها تقاوم، لكن بنشوف إنه بيرميها بكل سهولة، وبعدين بيمسكها من رقبتها وبيرفعها في الهواء وبيهددها بإنه هيخليها عروسته، وبيقول لها كمان إنهم هيروحوا عشان يشوفوا ابنها وهيجبرها إنها تقتله، وبعدها بيرميها على الأرض. بس أبيجيل مسكتها وبتقدر تنقذها، وبتعترف أبيجيل إنها ضعيفة قوي ومش هتقدر تغلبه لوحدها، وبتطلب من جوي تساعدها عشان تقتله، وبتوعدها إنها هتسيبها تمشي لو عملت كده وهتقدر تشوف ابنها مرة تانية. في الوقت ده فرانك بينزل السلم وأبيجيل وجوي بيتحدوا عشان يقتلوه، وبيحاولوا بكل جهدهم إنهم يغلبوه، بس هو بيقدر يغلبهم بسهولة وبيضربهم في الأرض. وبعدها بيعض جوي اللي بدأت تتحول لمصاصة دماء وبيخليها تقع وتفقد الوعي، وبيأمر جوي إنها تمسك الرمح، وبعد كده بيأمرها إنها تقوم وتقتل أبيجيل. وفعلا جوي ابتدت تتحرك في اتجاه أبيجيل وفجأة بتهجم عليه، لكن هو بيلف عشان يرميها بعيد، وأبيجيل استغلت الفرصة وبتهاجمه، وأخيرا قدروا يقتلوه وبيطعنوه في قلبه بالرمح. وبيموت فرانك وبتتحرر جوي من لعنة مصاص الدماء، وأثناء ما هي بتستعد عشان تسيب القصر بتعبر أبيجيل عن أملها إنها ترجع لجاستن، لكن جوي بتصحح لها المعلومة وبتقول لها إنه كيلب. وفجأة بيظهر أبو أبيجيل وبتخاف جوي جدا بعد ما حست إنه قرر يقتلها، لكن أبيجيل بتقف قدام أبوها وبتقول له إن جوي أنقذت حياتها وإنها كمان كانت موجودة في الوقت اللي كان هو فيه بعيد عنها. ولازار بيسيبها عشان تمشي، ولما جوي بتركب عربيتها بتكافئ نفسها بمصاصة لولي بوب قبل ما تمشي من القصر عشان ترجع لابنها. وهنا بينتهي الفيلم. كان معاكم من ملخصات محمد إبراهيم، ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة. سلام.